الخير، صباح الورد والياسمين. اتوحشتكم بزاف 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 بزاف. البارح ما بنتش على بالي، كنت نفيلميكم غير هكاك برك. Hier j'ai passé une très très belle journée. Franchement, خرجت تمشي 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 alors qu'il fait très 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 beau, il fait pas chaud, كاين الشمس. السمانه اللي فاتت il a fait très froid. هاد السمانه الحمد لله عندي الزهر يا اخي، de temps en temps هكا زهر يحب يدير لي هدا زعما و ça va. البارح il faisait très beau، شوية شمس، هوا خفيف، زعما حتى الفيستا ما قلقتش روحي بها. مشيت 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 مشيت، رحت لايا صوفيا ورحت لواحد ال jardin معمر ب les tulipes. C'est le mois des tulipes هنا، تسمى ما نقول لكمش اني نحس روحي من اكثر الناس المحظوظين هاد السمانه. Sinon ولا غير ça va. اليوم انا عندي كيما قلت لكم، اليوم عندي tournage ان شاء الله. انا رايحة نوجد روحي، نمشي شعري ونماكيي ونوريكم واش حنلبس. Tournage اشياء ال tournage قلت لكم نلبس tenue traditionnelle، mais avant le tournage انا رايحة لواحد la clinique، donc انا رايحة نلبس واش شريت la dernière fois عند La Rose. Remarquيتو حاجه؟ شعري شحال طوال. عباكم بلي قطعتو début février، قطعتو début février. دوك نحط لكم la photo. كان له شوفوا حتى من راه هذا le soin تاع Sarah Fanoplex اللي à chaque fois نقول لكم نهضر عليه. Donc هي à chaque fois كي دير لي راهي تزيد لي شوية la dose تاع le soin anti-chute، en même temps اللي يطول الشعر. Donc voilà، هاوليك ال résultat. دوشت الصباح، شوفوا شعري هاد التدريج parce que دوشتو لميتو طوماطيشه. Mais sinon شوفوا، sans brushing، sans rien du tout، ما نشفتوش même pas بال séchoir. شوفوا، bien sûr بلا ما نقول لكم بلي c'est un soin lissant aussi، c'est un lissage تاني. Donc il est très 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 riche en acides aminés، فيه des vitamines، فيه l'acide aminé، فيه l'effet anti-chute، فيه la brillance، فيه beaucoup de choses. Franchement انا c'est la deuxième année اللي ندير فيه، بديت نديرو العام اللي جا الكوفيد. الحمد لله، moi je suis très très satisfaite. تعرفوا على بالكم نتوما تاني بال résultat. Mais كي كان شعري طويل ما كنتش نحس به بلاوي طويل بزاف، mais هاد الخطرة حسبوا نتوما فيفري جاز، février و mars و avril نص، حسبوا parce que درتو début février، en 2 mois et demi طوال لي هكا واحد 6 centimètres. Franchement chapeau ça. السلام عليكم، هذا وين كنا عند Hospitali Clinique كرمونا مع برنامج افطار مع ستار. حبيت نشكرهم جزيل الشكر، نشكر زكريا شحام، merci beaucoup، وان شاء الله نشوفكم عن قريب.